القنص رضيتوا ب70 يا قيادات. الجرام طفل ب40,000 30,000. 7 رؤساء وتحالف عرفت تنقص النقص الروتي. خافوا الله، ايش تسووا؟ اسالكم بالله يعني بصوت دلادله، بصوت خفيف، بعقل بعقل، ايش تسووا؟ الحكم مش كراسي ولا مناصب، الحكم شعب ارض. ضحينا بشهداء، ضحينا بقلعات. القرش ب70 قيادات. دحين الناس ما بتحس، الان رمضان ما حد ولا الروتي. بالعيد بتحسوا كل هذا الصوت، بتعرفوا قيمة الرجال يوم العيد، بتعرفوا سعر الروتي طلع 70، اصغر قلم ب30. 7 رؤساء تحالف. منو بالتحالف؟ إمارة السعودية. بعرفوا يصلحوا لنا قالب بيرجعوا عدن قطعة من الإمارات، بيرجعوا عدن قطعة من الإمارات. فين الإمارات؟ فين الإمارات؟ الشعب ميت جوع. تعالوا انزلوا على الأرض شوفوا حياة الشعب كيف. سلف سلف ودين، دقاقين كل حياتهم سلف. سلفنا قليل فاصوليا، هبلك هاي سكر، هبلك هاي الرز، هكذا حياة الشعب. ما تصحوا، ما تصحوا، تنزلوا تشوفوا الشعب، بتكلموا كلمة حق. 7 قيادات خزيتكم يا الله، لعنة الله عليكم بالأرض وبالدنيا وبالآخرة.